السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. طبعا بص طبعا المنظر يا صراحة منظر بجد لما كويس. غروب الشمس من البحر. أنا طبعا من طنطا بس رايحة أنا اسكندرية، ويا رب طبعا أعجبكم فيديو، وأرجو تعملوا لايك واشتراك في القناة عشان أنا عايز اشتراكات كتيرة خالص. أنا عايز الفيديو ده يوصل ل50 مشترك أو على الأقل مثلا 5000. السلام عليكم وأسيبكم مع منظر جميل. وطبعا اسمها صوت البحر. طبعا البحر ده من اسكندرية. انت اسكندرية. السلام عليكم.